يساعدك ابويا. هلا بعد ابوك، هلا بعد ابوك. الله يديمك. ها ابويا اليوم مبتشر. اي والله ابويا كلش فرحان، شفت بنت ابو سلام وانعجبت بيه. خير ان شاء الله ابويا، هذول الناس اهل اصل وفصل، وان علاقة بهم على هد ايام المرحوم جدك، وابشر بعد ابوك، سالفتك اليوم مقضية. مشكور ابويا. هلا بيك. بعد بيك الله وياك بعد ابوك. يا الله، اهل الدار، يا اهل البيت، هاي والدوم، اهلا. حياهم الله. حيا الله ابو سلام. السلام عليكم. شلونك يا اخوي؟ صحتك، امورك، عافيتك، اخوتي شلونهم؟ الحمد لله، كلكم خير وعافيه ان شاء الله. ربي يديمك ويعزك، الله يسلمك. تفضل. يا الله، يا الله، حياك الله، لو وسهلا بك، حياك الله. الله يديمك ويعزك ابو سلام. يا الله، حياك الله ابو مرتضى. حي والدوم اخوي ابو سلام، شلونكم اخوي؟ شلون صحتكم؟ جواكم الله، الله يعزك. زارتنا البركة. شلونك اخوي؟ جزاكم الله بالخير. جزاك الله بالخير. اهلا وسهلا ومرحبا. الله بالخير. حياك الله. الله حياك الله ابو حازم. هلا بك. بسم الله الرحمن الرحيم. حياك الله، اهلا وسهلا. هنيئا هنيئا ان شاء الله. الله يهنيكم بالايمان ان شاء الله. هنيئا مريئا ان شاء الله. الفترة ماكو عجب اليوم جاي علينا. الله يديمك ويعزك ابو سلام، الله يخليك. امر خدمة. الله يديمك، ما يامر عليك ظالم. الدنيا مشاغل يا ابو سلام، وانا اليوم الانسان يدور على بنت الاصول وبنت الشرف. اهلا وسهلا. وانتم اخوتنا وعشيرينا من زمان، وانا اريد ان بنيتك نبني على سنة الله ورسوله. حياك الله. بما انه نعم. عمها ابو حازم هنا موجود، قلت امر عليك واشوفك وتصير ان شاء الله خير وبركة. ان شاء الله، انا ما عندي كل اشكال ان شاء الله، واحنا ايضا نتشرف بكم. انتم الشرف، انتم الشرف. ان شاء الله اخوي ابو سلام نقرا الفاتحة على نيه التوفيق. اي اخوي نقرا الفاتحة. حياك الله ابو مرتضى. يا اخويا من رخصتك ابو سلام. اخوي ابو حازم من رخصتك، اهلا وسهلا بالضيف. اخويا بنتك رايتها لابني حازم انا. اخويا ابو حازم رجال. لا اخويا اقول لك رايتها لابني حازم انا. ابو حازم اخويا انا نهاي. ابو حازم اخويا انا نهاي ابو سلام. رجال خير قاعد. نهاي انا نهاي. حاسبكم الدقاق، الصيد منه. احنا يا روحي، احنا يا الله. قواك الله ابوي. قواك الله الله يساعدك حازم. الله يعطيك العافية. قواك الله، الله يساعدك. قواك الله يبا، الله يسعدك. تعال شوف ضايج اليوم. اي والله ابوي، اليوم جو خطاب على بنت عمك. يا الله. بنت عمك ابو سلام. ابوي انا نهيت عليها، رديتها الك. شو تقول ابويا حازم؟ وما رد لك طلب، ما رد لك طلب، كل شي تريده يصير، بس بهاي ردك، بس بهاي ردك وادري مو تقصير. يبا النهوة فشل، يبا النهوة فشل، والفشل ما مريود. فعل صغار هاي وابنه كان كبير، عرضه بدرب عرضي شلون اصيرا عيب، عرضه بدرب عرضي شلون اصيرا عيب. العنبر يبقى عنبر وانا ماني شعير، هي ما هي كسر، هي ما هي كسر، والجبر للمكسور. زحمة بصف نهر تحفر الوادم بير، هي ما هي كسر والجبر للمكسور. زحمة بصف نهر تحفر الوادم بير، وخنقول جبرتها ابني شاقل للنوب. صرت غصبا على امك، واضح التفسير. اذا صعدت بلم بنت عمي المفروض عمي اللي يكض صدره وانا كض الخير. اذا صعدت بلم بنت عمي المفروض عمي اللي يكض صدره وانا كض الخير. ما عندهن ذنب، ما عندهن ذنب، والذنب بالحطاب والخلى الطيور من العشوش تطير. يبا ارجوك افتهمني، يبا ارجوك افتهمني، المهرة ما تنساق، تسمع بالوجوج ومن وحدها تغير. يبا ارجوك افتهمني، المهرة ما تنساق، تسمع بالوجوج ومن وحدها تغير. هم دم ولحم نجبرها تغلط ليش؟ هم دم ولحم نجبرها تغلط ليش؟ يبا الدنيا كذب والكذب حبله قصير. هم دم ولحم نجبرها تغلط ليش؟ هم دم ولحم نجبرها تغلط ليش؟ ترى الدنيا كذب والكذب حبله قصير. وينك يا اللي ردتها محلل وماهوب، ومو على الخير اقول لك لا الف على الخير. النشمي يزف بنت عمه والنهاي يظل صغير. النشمي يزف بنت عمه والنهاي يظل صغير. النشمي يزف بنت عمه والنهاي يظل صغير. النشمي.